هيا عسلامة عسلامة، صحة شريبتكم الناس الكل، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد، فيديو مقتطفات كالعادة. الحقيقة هكايا حسيت روحي خير كي صور معكم مقتطفات من نهاري. صورت معكم البداية. أول ما قمت نظمت بيتي، قعدت نقرا شوية خاطر توا période examen ات DS ات، donc لازم نقرا. من بعد الحق ما صورتش معكم تحضيراتنا في الكوجينة، juste مقتطفات صورت لكم طاولتنا كيفاش حضرت وكل شيء. هكا لهنا حاسين نوري فيكم شنو اللي طيبنا بالضبط. طيبنا جلبانة وذيك اللازانيا متاع البارح زدتها صوص وكل باش ولات خير. عملنا شوربة، سلطة مشوية، بريك، هكا هاو. هاكا مدة هذي بركة، مدة هذي تصوروا مقتطفات حتىكش لين بعد قدرة ربي. كيما قلت لكم المدة هذه فيديو نصور معكم في مقتطفات قصيرة خاطرني عندي امتحانات لازمني نقرا وكل شيء. هكا هاو لهنا بعد شقة الفطر، بعد مشيت نقرا في centre، نقرا anglais وكل شيء. حطيت نغسل في الصابون، غسلت عندي برشا صابون، غسلت حسيلو نص واليوم باش نكمل النص الاخر ونشرتو. وبعد مشيت عاد قعدت باش نتسحر ونرتاح خاطرني بالحق تعبت اليوم. نهار كان معبي chargé، لكن الله غالب هكا هاو.